المجموعة الثالثة التي تضم إلى جوارهما كلا من تشيلي وأستراليا. المنتخب الهولندي التي تقول جميع المؤشرات أنه سيلعب بخطة 5-3-2 لم يحتفظ سوى ب4 لاعبين من القوام الأساسي، وهم دي يونغ في الوسط الدفاعي، فان بيرسي، روبن وسنايدر كقوة هجومية. أما ما دون الرباعي فأغلب الفريق من العناصر الجديدة. وعلى الرغم مما قيل عن منتخب الطواحين الهولندية فيبدو حسب المتتبعين أنه لن يكون في شكله الحالي مرشحا للوصول إلى المباراة النهائية مجددا، أو ربما سيستغل فرصة هذه المواجهة لينتقم مما لحق به من هزيمة في مباراتهم النهائية أمام إسبانيا في نهائي مونديال جنوب إفريقيا. إذا كان أبناء فونغال قد استعدوا جيدا بفوزهم في المباريات الودية الثلاثة قبل المونديال، فمنتخب لاروخا سيكون من دون شك جاهزا لإظهار مستواه للدفاع عن اللقب في أولى مواجهاته في البرازيل. محمد مختار، بي إن سبورت، من ملعب لا فونتينوفا، سلفادور دي باهيا.